الحيوانات تتغذى. تصنف الحيوانات حسب غذائها إلى حيوانات آكلة للنباتات وحيوانات آكلة للحوم. حيوانات آكلة للنباتات. أنا الحصان أتغذى على النباتات. أنا البقرة أتغذى على النباتات. أنا الخروف أتغذى على النباتات. وأنا الزرافة أتغذى على النباتات. حيوانات آكلة للحوم. أنا الأسد أتغذى على اللحوم. أنا النمر أتغذى على اللحوم. أنا التمساح أتغذى على اللحوم. نمتلك مخالب وأنياب حادة لصيد فريستنا.